السلام عليكم اخوان، لاباس عليكم؟ مزيانين؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت نشارك معكم واحد العشاء خفيف طريف، بالنسبة يصلح للبحر، يصلح هكا شي pique-nique. انسان الا كان عيان ما فيه ما يتعشى يمكن له يدير هاد الساندويشات، راهم كيجيو خفافين وزوينين وفكره للعشاء وصافي. هادشي اللي ما كان. كما كتشوفوا انا غنشارك معكم غير فكرة، راه اي واحد يكون كيعرف يدير هاد الساندويشات. كما كتشوفوا انا هنايا عندي المكونات اللي غادي نحتاجها في الساندويشات. عندي هنايا عندي مطيشه، عندي بصيله، عندي واحد الطاسه ديال الطون. انا استعملت طون مطيشه، نتوما يمكن لكم تستعملوا الطون ديال الزيت. عندي هنايا الفريت راه تحمرت لي واحد شوية، البطاطا جديدة دابا كتحمر. عندي ديك البطاطا غادي نخلطها مع المايونيز. عندي زيتون مقطع، عندي بيض مسلوق. يمكن لكم تستعملوا كاشير، يمكن لكم تستعملوا بزاف الحوايج الخاص. انا دوك المكونات ما كيبغيوهمش الدراري، داكشي علاش ما بغيتهم، ما درتش بهم، ما درتهمش في الساندويش. صافي كما كتشوفوا دابا غادي نبدا ن préparer معكم هاد الساندويشات. يقبلوا شوية على التصوير على حسب الليل، الاضاءة شوية على قد الحال. كما كتشوفوا انا درت هذيك مايونيز وبطاطا مسلوقة، درت لهم شوية المليحه وشوية الزيت ومايونيز وصافي عمرتهم ودرتهم هما الاولى في الساندويش. دابا خلطت هذيك البصله ومطيشه والطون، خلطتهم مع بعضياتهم. هاد الكمية هذه درت لي 5 ديال الساندويشات. صافي كما كتشوفوا انا غادي ندير الشلاضه ديالي، غادي نزيد عليها بيضة مسلوقة. وغادي نزيد عليها الزيتون. صافي الفريت بامكانكم ديروا انكم ديروا كيتشوب ومايونيز والحار. انا ما درتش هذاك الشيء حيت اللي بغى شي حاجة كيديرها راسو، فهمتوني؟ الدراري ما كيبغوش الحار وهذا، خليت من الاحسن حتى الاخر وكل واحد اللي بغى شي حاجة يديرها. صافي كما كتشوفوا انا غادي نعمر سندويشات كاملين. كنتمنى ان هذه الفكرة تعجبكم، هاد راه زوينة. الانسان الا كان غادي للبحر وهذا من الاحسن يدير سندويشات هكا للدراري والغدا، كيجيو خفافين ما كتهز لا تقول لا حتى شي حاجة، وفي نفس الوقت زوينين، المذاق ديالهم زوين. هما مع قريعه المرادة كتجي خرجه شوية خفيفة. وعاد اللي عنده الوليدات ما صالحلوش يشري ماكله من البحر وداك الشيء نتوما عارفين. وبالنسبة للعشاء راه حنا تعشينا به. بالنسبة للعشاء راه هو زوين، كيجي خفيف ما متقلين اللي لا حتى حاجة. صافي غادي نستمر انني نعمر هادوك السندويشات كاملين. كما كتشوفوا غادي نعمر دوك السندويشات كاملين كما كتشوفوا. خليكم معايا حتى لاخر الفيديو، الله يجازيكم بخير. واللي يعجبو الفيديو ديرنا like ويشارك الفيديو مع الاصدقاء ديالو، الله يسهل عليكم. انا راه شحال ما حطيت الفيديوهات، هذاك الشيء علاش دابا بغيت شوية نحرك القناة، مع كانوا موقفين لي ال live وداك الشيء، هذاك الشيء علاش ما كنتش كنزعم نحط فيها اي حاجة. مشيت واحد النهار درت فيديو ديال الكره مع الموسيقى ووقفوا لي هذا اللايفات. صافي مبقاش عندي القناة كاع انني نحط فيها. دابا كما كتشوفوا غادي نكمل معكم الساندويشات حتى الاخر. بالنسبة لهاد الساندويشات يمكن لكم، انا قلت لكم تزيدوا الكاشير، خس، cornichon، يعني اي حاجة كتعجبكم تزيدوها. انا اكتفيت بهادشي اللي عندي في الدار، واصلا الدراري هادشي اللي كيبغيو. صافي غادي نكمل الساندويشات كاملين وخليكم معنا حتى الاخر. صافي هذه هي السندويشه الاخرى. ما ديروش على ديك الفريت راه تحمرت واحد شوية، البطاطا الجديدة داكشي علاش دغيا كتحمر. صافي غادي نكمل معكم هاد الساندويشات كاملين وبالصحه والراحه. واللي عجبو الفيديو انا قلت لكم يدير لنا لايك ويشارك الفيديو مع الاصدقاء. راه ما فيش مده طويلة، يعني مده قصيرة، انسان الا جات على خاطركم انسان يكمل ويتفرج له كامل. الله يسهل عليكم. هذاك الشيء اللي بقى غادي نعمرو في داك الخبيزه اللي بقات، هو راه خرج لي 5 ديال السندويشات. داكشي اللي بقى غادي نعمرو في داك الخبيزه اللي بقات. هادشي ما كان، وبالصحه والراحة. وهذا هو الشكل النهائي ديالو، وبصحتكم وراحتكم السندويشات. يلا تبقاو على خير. وما تنساوش تدعمونا وديروا لنا لايك، الله يسهل عليكم. وشكرا بزاف لكم بزاف الناس اللي كيسولوا فيا، شكرا لكم بزاف. نتمنى لكم مسيره موفقة.